شنو اللي عمله عبد الخالق مسعود خلى الحكومة العراقية ووزارة الشباب والرياضة توافق على المشاركة؟ ملا أنت إنسان محبوب ومجتهد. عقوبات دولية راح تفرض على العراق، والعراق منظم بطولة بدون علم الفيفا رغم الحظر. العلاقة المتوترة كان هو السبب بين الاتحاد والحكومة العراقية. بالتحديد أريد أعرف وين القشة اللي قسمت ظهر العلاقة بين عبد الخالق مسعود وناجي حمود. لو كان موجود شخص آخر ضد سيد ناجي حمود ما كنا درش أنا على رئاسة الاتحاد. ماذا لو فشل عبد الخالق مسعود؟ إذا أنا علاقتي الاتحاد العراقي علاقة غير جيدة مع الإعلام ما ممكن أن أنجح. يمكن الهيئة العامة يمكن يحبوك هواي. في أي لحظة أعرف ما أقدر أعمل لصالح الكرة العراقية سأقدم استقالتي.